I was watching a movie، واحد الوقيته جاني الجوع، قلت في راسي اجي نوض نطيب. طيب، كاين شي واحد تيطيب في ضريح، تيقصد الولي الصالح اللي في هذا الضريح سميتو الطيب، مسكين الله يرحمه. يا ربي ما تكونش كوزينه طرطق فيا اليوم شي عرق. خويا، واش ساكن في مركبة فضائيه؟ اش هاد البيبان ديال البنكه تيتحلوا بوحدهم؟ هادو هما اللي تيقول لك سير ودي الله يفتح لك بيبان الخير. Let's go، غادي نوجد واحد frites Saint-Pierre، يا سلام. هنا كوزينه ولد الحرام خلعنا. خويا، ساكن في Morocco Mall ياك؟ كيفاش هاد السقف هذا عندكم؟ هذا راه مكازات ديال غوتشي وما عندهمش هاد السقف، ارميس وما عندهمش هاد السقف هذا. الملكة نفرتيتي في عهد الفراعنة وما كانش عندها هاد الخضر والفواكه. سوق اسبوعي هذا معرض مكناس الفلاحة وما تلقاش فيه البنان صفر. يا عباد الله، نظرية البنان تبعت كحال الا عند الاغنياء، باش تعرف البنان تيجي الفرزيات بين الفقراء والاغنياء. الشركة جيطوس وما عندهاش بحال هاد الليمون هذا fraîche بحال هكا. شاف موحى 50 عام هو تيطيب في تيغاميسو، ما قدرش يبني بحال هاد الكوزينه. هو تيفيق تيطيب فيها لومليط مع 4 الصباح. بديت كنوجد المط. هاد المكونات بلا ما تقلب عليهم في جوجل، ديرهم في جوجل يجي يقلبوا عليك البوليس. هنا جالس كنصوب في la purée de topinambour اللي غتكون accompagnée. خويا، هادشي واش كطيب في بلاي ستيشن؟ الحوت بكثرة ما تيخاف من الاغنياء مشى دار تبيض المناطق الحساسه، عاد جات تباع عند مولانا. Et le résultat incroyable. وقيته ديال بنادم يتسنى العظام واحد شويه. هاري بوتر ال cheminée، حنا اخر مرة شعلنا العواد فاش كنا بينا نديرو القطبان في العيد.